السلام عليكم الغزالات ديالي، تحية طيبة للجميع. كنسلم عليكم كاملين وكنسلم على المتتبعين ديالي اللي متابعيني واللي كيشاهدوا الفيديوهات ديالي وكيخلوا لي تعاليق زوينة. اللي خطيكم ان شاء الله فالخير على الجميع، ومرحبا بتا بالناس الجداد. حبوبات، ما نطولش عليكم، فيديو على حسب لون البشرة، بيضاء، حنطيه، سمراء. نبداو مع البيضاء. السلام عليكم حبيبه ديالي، ان شاء الله تكوني في اتم الصحة والعافية يا رب. البيضة حبيبتي، ركزي على الطاقة ديالك ودمري اشنو اللي في الخاطر ديالك، ونتمناو الخير يا ربي للجميع. ونتمنى منك واحد الدعم، واحد التشجيع للقناة ديالي، وما تنسيش واحد les likes كفتوح للقراءة ديالك. وركزي احبيبتي على فالك، والله يدير الخير للجميع يا ربي. ان شاء الله تطلع طاقة زوينة على حسب الطاقة حبيبتي. والفال اشنو قالهم؟ سلمى وطلبت تسليم الله. الله ينصر كل شيء على الحق، والله ينصرك على من عادك. البيضة حبيبتي، ركزي على هاد الطاقات ونتمنى لك الخير حبوبتي. البيضة هاكي ودمري وان شاء الله خير حبيبتي. البيضة نتمنى ان شاء الله تبيض الايام وتبيض السعد وتحقيق الامنيات يا رب، وان شاء الله عندك فرح، سير الله ييسر لك، غيفرح القلب ديالك. البيضة الفرحة طالعه، وان شاء الله نتمناها كاملة فات الفال يا ربي. قلبك البيضة تخمامك باش ايتك الله، القلب ديالك التخمام ديالك اللي لك فيه الخير، قلبك تخمامك اش اللي جاي في الطريق. قلبك حبيبتي كتخمي بزاف. البيضة الله يصوب لك حبيبتي، والله ينقي طريقك اختي من الاعداء. البيضة بغيت تنجزي شحال من حاجة، شحال من حاجة، شحال من حاجة كتخمي فيها، ولكن تخمام كاين، كلشي بغيتي تحققيه، ولكن باش تقدي القدرة ما كايناش، القدرة الصحية. يعني الافكار ديال كلهم في المحل ديالها، ولكن باش تنفذي عندك صعب، كاينه شي حاجة كتمنع عليك. لانه كيبان لي هنا احبيبتي نتيا تعرضتي لبزاف النكدات في الحياة ديالك، تعرضتي بزاف الصدمات في الحياة ديالك، ولكن ان شاء الله عندك الخير جاي، ما تخافيش. حاولي غير تخلصي من واحد الازمة في القلب ديالك، واحد الصدمة في القلب ديالك، حاولي تخرجي كاع اللي في القلب ديالك بالاذكار، بالادعيه، بالطاقة ديالك. يعني حاولي الطاقة ديالك ترفعيها، لانه الا بقيتي على هذا الحال كتدمري غير الصحة ديالك حبيبتي. هذه نصيحة لك ونصيحة الفال ديالك اللي طالعين فيه الملوك ديال رجال الله حبيبتي والملوك الربانيين. سمعي البيضة، البيضة حبيبتي شدت الله كتشد حتى تشد وكتزول. الله سبحانه وتعالى كيمتحن اي عبد، كيمتحنو كيشوف واش قاد يخلص نفسه من هذاك الشيء، واش عنده الصبر. واكيد كتخرجي من محنة والشدة ديال الله، ولكن كتبان ليا الشدة ديال خلق الله دايرة عليك. ها اختي انت طعنتي في حياتك البيضة بزاف، طعنتي بزاف، وعندك العين اختي بزاف. هنا كتسحب عندها سحر، لا اختي العين، العين قاتلك البيضة. العين اختي مركزه عليك، العين ضرباتك على الجمال ديالك، العين ضرباتك في الصحة ديالك كاملة، العين ضرباتك على زواجك، العين ضرباتك على السعد ديالك. لانه نتيا القلب ديالك زوين، كتهضري اللي في القلب ديالك كتخرجيه، اللي في القلب ديالك كتعاودي، ولكن لا اختي راه كاينه العين الحقيده والعين اللامه. حاولي احبيبتي تخلصي من الناس اللي دايرين بك، هذه نصيحتي لك البيضة، لانه نتيا دايرين بك ناس ما باغيينش لك الخير اختي، وكانوا شي ناس في حياتك اللي انت اصلا كتمري بهاد الازمة ديالهم، اللي كتمري بهاد الصدمات ديالهم، لان تعنطي في حياتك البيضة، ولكن مازال عندك الخير، طايح عليك الزهر واخا مخلب الامر ديالك، لا عندك الفرحة اختي مع البيض، عندك بيض انت في حياتك، لون البشرة ديالك عندك بيض، ان شاء الله لك الخير معاه. لانه كانت واحد الطاقة صعيبة، وعندك اختي حتى شي ملوك كيعارضوك، باش نكونوا صريحين، هاد الملوك اختي ماشي فيك نتيا، في العمار ديال الدار. ربما احبيبتي كديري شي، لانه انت ماشي انت درتي محبة، درتي تفوسيخه، لا عندك اختي واحد الدار وانت عارفه هاد الدار انها صعيبة، ربما من دخلتي عليها هي صعيبة، من جلستي فيها كيجيك الضيق فيها، فهمتيني البيضة؟ لانه كاينين عمار، ماشي عندك سحر، لا عمار، هذه طاقة عمار ديال شي دار قاسحين، ما كيبغوش شي حوايج انت كديرهم بحال تفوسيخه، بحال شي حاجة كتبي تبخري بها، لا هادو كيبغوا البخور الطيب، وما كيبغوش بحال هكا تشعلي شي حاجة عليهم، لانه كيعكسوا لك، وانت اللي كنهضر عليك ما كتشد لك حتى حاجة، كتفوسيخه كمحبة. لا حاولي احبيبتي. يعني ديك الطاقة ديال تعمر ديك الدار، حاولي بعداك تمشي معاها، يعني تحيدي داك الشيء اللي كيعاكسو عليك، باش ان شاء الله امور كلها تكون زوينه. البيض اختي، الابيض ولا بد ما تشوفيه. هاد الابيض قلبك مجروح عليه، هاد الابيض ما خليتي ما درتي على قبله، ولكن ما نكذبش عليك، ما غتجيبوا لك لا شمعة ولا تفوسيخه، غيجيبوا لك الله سبحانه وتعالى. انت عييتي ما درتي لهاد السيد. هاد الابيض اختي بغيتيه في حياتك، والابيض كاين في عده طاقات، يعني الطاقة ديالو كاين مربوع القد، يعني كاين قصير القامة ومربوع القد، وكاين طويل عريض الكتاف. لا ان شاء الله عندك الخير اختي معاه، غيجيك تليفون معاه، غادي تجمعي انت وياه، سواء عزبه كان ناوي معاك زواج وتلغى كل شيء، كان ناوي يدخل العتبة وتلغى كل شيء، لانه بزاف هنا العزبة عندك اختي بيض في حياتك، كان ناوي معاك الزواج، كان ناوي معاك شحال من حاجة. هذا اللي كنهضر لك عليه حاليا، عندك معاه ال bloc، عندك معاه الخصام، شحال هذا ما شتيه، ما كاينش تواصل بينك وبينه، لانه وقفت واحد الانسانة في طريقك. هاد الانسانة كتبان لي هي مقربة منه وليس من العائلة ديالك. المتزوجة لا، من العائلة ديالو. المتزوجة كاين هنا اصلا اللي تفرقات معاه، شديتي البرا ديالك، وكاين اللي حاليا المتزوجة كتمري بواحد الصدمات، مشاكل مع هاد الابيض. هادو المتزوجة من العائلة ديال الزوج ديالك، اما العزيبه لا، من طرف شي انسانه، شي انسانه اختي بغاتو، شي انسانه هي اللي حبسات، او الاخت ديالو ما بغاتش الوجود مع الاخ ديالها. الله يدير الخير حبيبتي، عندك الزهر ان شاء الله. تا السمر اختي، السمر ملفت، السمر تيشوف في الرزق معك، واخا ملفت كيشوف في الرزق معك. البيضة السمر باقي الخير بينك وبينه، وحتى اللي والده معاه الوليدات وعندك معاه المشاكل او وصل معاه القضاء، لا ان شاء الله باقي السمر ليك فيه الخير. غير حاولي البيضة، انا نقولها لك، لانه اختي انت كتمارس عليك الشعوذة، الشعوذة كتمارس عليك، لانه هاد سبب المشاكل مع البيض ومع السمر داخله طاقة ديال السحر. هاد الطاقة ديال السحر اختي من كلا الطرفين، كاينه من الطرف ديالو هو، وكاينه حتى من الطرف هنا ديال العائلة ديالك. عائلتك كاين عائلة حنينه هنا فيك، عائلتك حنينه، عائلتك باغا لك الخير، عائلتك باغاك توصلي، ولكن كاينه واحد العائلة هنا لا اختي كيحسدوك، العين ديالهم صعيبة. الله يدير لك الخير. البيضة، البيضة مازال ان شاء الله دركي العتبة، ومازال تخرجي للبلاد البعيدة، وكاينه هنا اللي في البلاد البعيدة، واخا مشيتي لديك البلاد البعيدة ما حققتيش داك الطموح وديك الاحلام اللي كنتي كتحلمي بها، مازال تحققيها ان شاء الله، لانه انت مشيتي على واحد الهدف، لقيتي حويجات اخرين. لا مازال كلشي دركيها البيضة، ما تخافيش، كلشي دركيه ان شاء الله، مازال عندك الخير. كاين اللي كتخمم في البلاد البعيدة، وكاين اللي في الهجرة، اللي في الهجرة انت مزيره والقلب مضيوم ومضيقه، عندك وحش الوالدين، عندك الفراق مع الابيض والحنطي والسمر، عندك حاليا مشاكل. كاين اللي كتواصل مع الابيض والحنطي والسمر، ولكن واخا هاد التواصل فيه واحد الخلاف، فيه خلاف في الراي، يعني في الكلام، فيه بزاف د الحوايج، انت باغا واحد الحاجة هو ما باغيهاش، هذا هو سبب الخلاف بيناتكم. وكاينه الطاقة داخله بيناتكم. بالنسبة للبنيتات اللي مغربات، كيبان ليا اختي انت عندك الابيض والسمر والحنطي، ولكن ولا بد في هاد العلاقة ديالك الا سايق ليها شي حد الخبر او كيجلس معكم شي حد، لانه هاد الطاقات اللي طالعين عندي انت حاليا مهتزه عندك، يعني عندك اهتزاز في هاد العلاقة. كاينه اختي العين اللي ضرك مع هاد الانسان، وكاين اللي باغي لك الاذى، كيخدم عليك واخا وحدك، لا كاين تواصل بالتليفون، كيخدم شي حد باش يفرقوا معك. الله ياخذ الحق. مازال ان شاء الله عندك الخيرة البيضاء، عندك البلاد البعيدة، عندك ان شاء الله العتبة، العتبة اللي مضيقه فيها حاليا، والعتبه اللي مضروره فيها، واللي تضريتي فيها، واللي حاليا تيترمى لك عليها السحر. البيضة بيضة هنا باغا غير تفرح على زواجها، باغا غير على مستقبلها، على خدمتها. الامور عندك واقفة، لان عندك اختي ناس محوطين بك، ناس دايرين بك اختي، سوى الجيران سوى شي عائلة عندك معاها مشكل، كعائلتك او عائلة الزوج ديالك او عائلة شي انسان كنتي كتعرفيه، كيلحق لك الاذى ديال السحر حتى العتبة ديالك. انت كتخطي سحر الرشان، هاد السحر الرشان كيضرك في العظام ديالك، ما كتقديش، ما عندكش ديك القدرة باش تنوضي، ما عندكش ديك القدرة باش ديري شحال من حاجة. كتباتي كتفكري وكتقولي ندير، فاش كيصبح الحال ما كتقديش، كتلقاي العظام ديالك كلهم مهدودين. الله ياخذ الحق. كاينه وحده قصيرة القامة غليظة، يعني سمينه وقصيره القامة كتاديك بالسحور. كاينه وحده طويلة ورقيقه اللون ديالها سمر، حتى هي كتاديك. هادو من الجيران ديالك او قراب منك، عائلتك. الله ياخذ الحق. مازال ان شاء الله عندك الخدمة، عندك شي اصدقاء يلاه متعرفه عليهم جدد، ما تخافيش، علاقتهم زوينة. غتكون هاد العلاقة ان شاء الله غتنتهي الا بالحب والمودة، ما غيكونش الغدر، ما غيكونش النفاق، لانه انا كنقول لك العلاقة الجديدة. اما العلاقات القديمة اصلا هما اللي كنهضروا عليهم حاليا، هما اللي سببوا لك هاد الاذى، هما اللي داروا لك شحال من حاجة. ولكن طيح عليك الزهر، ما تخافيش، الزهر ان شاء الله طيح عليك بالحاجة الثقيلة. مازال تفرحي على السعد ديالك، مازال الامور ديالك كلها تقاد. غير حاولي احبيبتي تخلصي من واحد العقدة، عندك عقده نفسانيه. انتي حاليا البيضة قافله على النفس ديالك، نفسك قافله عليها، كتقولي الصلاة النبي انايا ما بقتش عندي الثقة في التحد، لانه فعلا انت تهلكتي في الصحة ديالك. الصحة ديالك تمارس عليها عده مسائل، تمارست على الصحة ديالك، لانه انت كتمشي للطبيب تيقول لك ما عندكش هاد الاعراض اللي انت كتشكي بهم، لان هذيك اعراض روحية. انت تاديتي في صحتك بسبب السحر والعين والحسد. وعندك اختي هنا واحد المس متركب لك من العين وليس بالسحر، عندك مس هنا متركب لك من كثرة العين. العين اختي ضرك ماشي ما ضركش. الله يدير لك الخير احبيبتي. مازال ان شاء الله تفرحي على سعدك، ومازال ان شاء الله يتقاد الحال ديالك، ومازال التريكه تشديها بين يديك، ومازال تفرحي بالشباب، ومازال ان شاء الله يتقاد السعد ديالك. وعندك ان شاء الله لقاء جديد مع ناس ما كتعرفيهمش في الطاقة ديالك. هاد الناس ان شاء الله غيفرحوا القلب ديالك، وهاد الناس يعني عندك بيض وعندك سمر، ان شاء الله تعارف جديد معاه. وكاينه هنا اللي كتواصل مع شي انسان جديد في حياتها. هاد الانسان انت متخوفه لانه دزتي من علاقات وتمت بفشل. لا، هاد العلاقة كتبان ليا زوينة، غير حاولي تحرصي، لانه انت كتهضري، انت ما كتكتميش السر ديالك، انت كتكشفي اسرار ديالك للغير. هذه هي باش كضرك الطاقة ديال العين وكيحسدوك، لانه انت محسوده البيضة ماشي ما محسوداش. مازال ان شاء الله تفرحي. عندك البعيد، البعيد عندك ربما خارج البلاد، يعني مغادر البلاد ديالو في دولة اخرى، او كاين اللي في نفس الدولة وهو بعيد عليك، يعني انت مدينة وهو مدينة. عندك كتخمي فيه بزاف، مضروره. هو كي كتخمي فيه حتى هو كيخمم فيك، ولكن كاين واحد القطاع اللي كيبان ليا وهو بسبب السحر. انت مخدومة لك الصورة ديالك البيضاء. وعندك اختي الملوك، الملوك ما نكذبش عليك، الملوك عندك، الملوك كيخربقوك، الملوك ديالك ما مقادينش معاك. انت عندك المجمع كامل. ونقول لك شكون انتيا، انتيا ولا بد تتكوني خدامه، ضروري في العام كيوقع لك شي مشكل في الخدمة ديالك. هاد المشكل ما كتعرفيش الاساس ديالو مناش، تموتي وتعرفي مناش. كتملي الخدمة، كتكون شي امور غادية بخير وعلى خير، كتكوني فرحانة حتى كتوقف، يعني داك وقوف الحال. كتمر عليك هاد الازمة في السنة، وفي السنة كتقسم على 3، يعني يما كتجيك 3 المرات في السنة. يعني نقول دوزتي واحد 3 شهور زوينة، داك الرابع ضروري كتحصل لك فيه شي حاجة، كتعاود تاني كتوقفي، كتجي تاني حتى نصف السنة، يعني 6 شهور 7 شهور كيعاود يوقع لك نفس المشكل، يا اما في العمل يا اما في الصحة ديالك، يا اما كتضري كتشدي الفراش، بزاف د الحوايج كاينين كيوقع لك في اخر السنة، لانه انت كتضري، خصوصا هنا الدرجة الاولى العمل. هادشي كله مناش؟ من العين، من العين البيضاء اختي، من العين. هادشي كله كيضرك من العين، انا نقولها لك، العين اختي قاتلك. حاولي احبيبتي، شوفي ما يكذبش عليك شي حد وتمشي عند شي حد يقول لك انت عندك السحر وعندك الديار وعندك الثقافة وعندك هذه. لا، انا الطاقة اللي طالعه عندي هنا البيضاء مهلوكه اختي بالعين، العين قاتلك، لانه انت سبحان الله العلي العظيم كانت عندك الابيض مربوع القد، راه مازال ان شاء الله في الطريق جاي، ومازال الامور ديالك غادي تقاد بينك وبينه ابنتي، ما تخافيش. مازال ان شاء الله ربي يحقق لك كاع اللي ناوية مع هاد الابيض مربوع القد. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. مازال ان شاء الله امور كلها تقد، ما تخافيش، ومازال تفرحي ومازال تسعدي على السعد ديالك، ومازال كاع داكشي اللي نويتي وداكشي كله اللي كتحلمي به مازال تحققيها البيضة، ما تخافيش حبيبتي. غير حاولي انت العين تخلصي من العين اختي. شوفي العين نقول لك اش ديري ليها. العين القزبور، القزبور حبوب، القزبور حبوب، تفاح الجن، القزبور حبوب، وسرغينه العود ماشي الملونة، والشبه. هادو بقاي كتبخري بيهم ديما مع المسا. ان شاء الله ديك العين غادي تحيد. تبعيها ودابا تشوفي الامور ديالك كي غتولي، غتحسي حتى براسك وليتي عندك انت اصلا شي عقد، العقد اللي كيتوع العين اللي عندك ومركزه عليك البيضة، عندك بين الكتاف، الراس ديالك كيضرك، الرجلين ديالك فاشلين، عندك السخفه، عندك الخمول، عندك الاهمال، ولا عندك الاهمال حتى في الصحة ديالك بزاف. هاد العين دارت لك الوحدة، ولات عندك العزلة، دخلتك في اكتئاب لانها متركبه لك عليها مس. ديري احبيبتي الشبه وصرغينه والقزبر، ان شاء الله غادي يكون غير الخير. بدي كتبخري بهم ولو مده 40 يوم، وان شاء الله ومع الاذكار الصباح والمساء، وديري الرقية ان شاء الله حبيبتي غادي تزول ديك العين، لانه عين حارة اختي ضراتك، عين صعيبة وعائلتك عينها صعيبة. مازال ان شاء الله غتجمعي القش بالفرح. عندك الغيار مع مول التريكه ديالك، عندك نقاش معاه، ولكن مازال تفرحي ومازال تسعدي ان شاء الله. عندك الامر مخلب حاليا، مخلب هي مشاكل، مازال ان شاء الله عندك الخير حبيبتي، مازال بيتي تزهري على السعد ديالك، الزهر طايح عليك، الفرحة طايحة عليك، واخا الملوك شوية كيعكسوا عليك. عندك عمر في العتبة صعاب، طالعين عمر صعاب في العتبة عندك، ولكن مازال تفرحي ان شاء الله. البلاد البعيدة اللي تتحلمي بها والورقة اللي معكسه مازال ان شاء الله ربي يفرجها عليها. السمر رقيق، سمر رقيق ضعيف، قليل الصحة، صحته قليله، ضعيفة ضعيفة بزاف. هذا اختي مازال ان شاء الله هذا قليل، يعني ماشي مريض، لا رقيق بزاف، ماشي داك رقيق كي كتسمعي في الفالات ديالي، لا هذا رقيق بزاف، يعني ديك مسلوت. هذا اختي عندك معاه شي مشكل، بغيتيه يدير معاك شي حاجة، هذا خدمتي ليه حتى حاجة ما كتشد فيه، الطبع ديالو صعيب، ربما مبلي تيبان ليا عنده شي بليه، يما شرب يما كارو. هذا اختي حرتي معاه، بغيتي يدير معاك اللازم، وكاين حتى الابيض الرقيق، رقيق طويل، كتخمي فيه بزاف، وحاليا واقع لك شي خلافات معاه. عندك هي العين اختي، العين كتضرك بزاف، العين كتضرك في خدمتك، كتضرك في الصحة ديالك، كتضرك حتى في العلاقات، المجمع ديالك حتى كيعمر وكيعاود يخوى، الزهر ديالك حتى كيطلع تيعاود يهبط. مازال ان شاء الله عندك فرحه كبيرة اختي، واخا كتشوفي على الغيار المراة الكبيرة كدعى معاك، كتشوفي في الابيض، الابيض اللي الابيض مربوع القد اللي ملفت عليك، مازال ان شاء الله بينك وبينه الخير. كيشوف في العتبة، غيدخل ان شاء الله المراة الكبيرة، غتدخل العتبة، غتفرحي على السعد ديالك. عندك المجمع زوين، كتواصلي اختي انت مع شي انسان كنتي مزوجه به اللي هو الزوج ديالك حاليا، الطليق ديالك، كتواصلي معاه، عندك معاه تواصل، عندك معاه كلام، ذكر معاك الرجوع، حتى كيقول الصلاة على النبي، يعني بيعاود يحلل عليك، حتى تتشوف فيه سكت، قلل من الكلام. اختي كتخدم لك حاليا شي حاجة بينك وبينه، عندك السحر التجديد، عندك اختي حتى شي انسان كتواصلي معاه وتيبان ليا ورا القطبان، يعني مسجون، مازال ان شاء الله ربي يفرجها عليه. هذا بغيتيه للزواج، كاين اللي مزوجه به، وكاين اللي الابن ديالها، كاين اللي من العائلة ديالها. عندك اختي شي حد قرب السكن ديالك كيعجبك بزاف، كانت علاقة بينك وبينه، تيبان لي حاليا كاينين شي مشاكل، لانه الاديه انت عندك من الجيران ديالك، وكانت عندك هاد العلاقة وما بقاتش. الله يدير لك الخير حبيبتي، مازال تفرحي على السعد ديالك. عندك شي مشكل طبي شغل البال ديالك على الصحة ديالك وعلى شي انسان كبير في العمر، كتبان ليا مراة كبيرة عندها امر طبي واقفة معاها نتيا، والمرض ديالها الرئيسي اللي كيبان ليا انايا عندها القلب وعندها الركابي، الله يشافيها احبيبتي. عندها حتى الضغط ديال الضغط الدم، يعني la tension، الله يشافيها. عندك حتى شي راجل كتساعديه كبير عزيز عليك، الله ييسر لك اختي والله يشافيه حتى هوايا. مازال ان شاء الله امور كلها زوينة، مازال تفرحي على السعد ديالك، مازال عندك امور كلها زوينة، العتبة ديالك غادي تفرحي عليها. نتيا بغيتي غير تعرفي الطاقة اللي طالعه عندي هنا وحايره، بغيتي تعرفي واش غير الابيض الرقيق الطويل كاين الرجوع، الا ما فكيتيش السحر اختي اللي بينك وبينه صعيب باش يرجع. السمر مربوع القد بغيتيه وبغا بحرقه وما خليتي ما خدمتي ليه، خدمي اختي وعرفي عند من تخدمي، عنده السحر بينك وبينه ديال التكاريه وديال التفراق. هذا فايت جابد معاك الزواج بيدخل العتبة، فايت جابد معاك الزواج، وكاينه اللي والده معاه الوليدات. الله ييسر لكم احبيبتي، مازال ان شاء الله عندك الفرحة، راه طايحة عليك الزهر، وغير حاولي احبيبتي تخلصي من واحد العقدة، انت عندك عقده في حياتك، لا حاولي تخلصي منها، وحاولي تجمعي مع ناس جداد، الناس اللي دايرين بك حاولي تتخلصي منهم، مالكش فيهم الخير. الله ييسر لك البيضة الحنطيه حبيبتي. السلام عليكم، نتمنى لك الخير يا ربي، ونتمنى ان شاء الله فالك تكون طاقة ايجابية، واللي طلع هو اللي كنقول البنات، ما نزيدش شي حاجة. وما نزوقش لكم وما نكذبش عليكم في الفال ديالي احبيباتي. السمراء، الحنطيه، الحنطيه حبيبتي اللي حطيت هنايا. دمري وشنو باغا ان شاء الله تسمعي في هذا الفال. الله ييسر لكم كاملين احبوباتي الغزالات ديالي الحنطيات. كنخرج حتى الطاقة ديال البيضة من الفال ديالك باش يطلع لك فالك زوين، باش ما نظلموش البيضة نقولوا دايرة ليك، خصنا نخرجوا طاقتها. ركزي اختي على هذا الشيء، هاد الوريقات ركزي عليهم حبوبتي، ويكون الخير ان شاء الله، يكون الخير. الحنطيه فالعام يكون الخير حبوبتي. قلبك تخمامك اش ليلك فيه الخير، قلبك تخمامك اللي جاي، قلبك تخمامك يكون خير ان شاء الله يا ربي. كتخمي ليا في السمر، كتخمي ليا في الحنطة عريض الكتاف، كتخمي ليا في جميع القش. بغيتي تشدي شي بلاد، عندك شي سفر معكس ليك، عندك شي ورقة معكسه لك، الله يدير لك الخير حبيبتي. السمر اختي كيبان ليا بينك وبينو الغيار ملفت عليك، هذا كان طايح بينك وبينو الزهر، كانت الامور ديالكم كلها زوينة، كان عندك معاه كل خير، كان ناوي يدخل العتبة، الزوج حتى هو ديالك، كانت الامور كلها معاه مزيانه. كاين هنايا اللي حنطي والسمر وكاين الابيض. بالنسبة للمتزوجه هو عنده غير قلق ويعني ومكتئب، ربما من قلة المال، من قلة العمل، حاير في شي امر، عنده شي ضغوطات. كاينه طاقة ثاني هنا اللي كتعطي، كاين التحراش من جهة الام والاخت والعائلة ديالو دايرين به، كيوزوزوا لي فودنيه، كيحرشوا عليك، الله ياخذ الحق. وبالنسبة للعزيبه هذا كان اختي عندك معاه زواج، كان فاتح معاك الزواج، كان باغي معاك شحال من حاجة، كان المجمع ديالك حتى بيعمر، كان ناوي يدخل العتبة حتى كلشي يطلع، الله ياخذ الحق اختي. مازال ان شاء الله الرزق بينك وبين السمر، ما تخافيش، السمر باقي الرزق وباقي كلشي غيحيد من الطريق ديالك. غير حاولي احبيبتي تفرغي واحد الطاقة راه سلبية دايرة بك، دايرة بك حتى العين اختي قاتلك، بكل صراحة العين قاتلك، العين قاتله قاتلك الحنطيه، لانه ما كتستريش هضرتك، كلشي كديريه انت حبيب، كلشي كتعاودي ليه الاسرار ديالك. لا اختي اللي دايرين بك راه هما اللي صعاب. مازال ان شاء الله السمر يدخل الام ديالو، باقي الرزق جا معاك اختي وطيح الزهر بينك وبينه. الابيض اختي كيشوف في العتبة، الابيض الطويل عريض الكتاف كيشوف في العتبة بالخير، بالزواج معاك، ويعاود يلم الشمال معاك. كاينه حتى المطلقة هنايا، الطليق ديالك غيرجع يفاتح معاك في موضوع الزواج، الرجوع. كاين اللي كتواصل معاه، كاين اللي تترجى وكتخدمي ليه، وحاليا ما عندك معاه لا تواصل لا والو. كاين اللي والده معاه، كاين اللي ما ولداش، هذا باقي ان شاء الله عندك معاه الخير، باقي معاك عندك معاه الرجوع ان شاء الله. بتسمعي اخبار زوينة الحنطيه، عندك شي حاجة زوينة في حياتك، سير الله يسر لك، مازال بيقضي لك الله شحال من حاجة. حاولي احبيبتي غير الناس اللي دايرين بك حاولي ما تبقيش تعاودي الاسرار ديالك، ولا خارجه احبيبتي ديما بخري راسك عاد خرجي، بخري بسرغينه وبخري بالشبه وبخري بالقزبور، خارجه بخري بهم، داخله بخري بهم، لانه العين كتشد فيك اختي بزاف، العين قاتلك اختي، العين قاتلك على الخدمة ديالك، الخدمة ديالك اختي ضربك عليها عين، ما بقيتيش اختي كتخدمي، او الخدمة حاليا خدامه وانتيا مكتئبه، عندك بزاف الامور هنا. العين اختي حاليا طالعه طاقة العين، العين قاتلك اختي، سير الله يسر لك. مازال ان شاء الله تفرحي الحنطيه، مازال ان شاء الله ربي غيجمع شملك مع مول وليداتك اللي فرقوك الاعداء بينك وبينه. عندك طاقة السحر هنايا، عندك التكاره بينك وبينه، وعندك اختي حتى عندك الخيوبيه بينك وبين الابيض وبينك وبين السمر، كدار لك الخيوبيه، كدار لك اختي السحر التكاره باش يكرهك، هو كاره حاليا العتبة ديالو. كاين اللي كيدخل ليها في واحد الوقت اللي هو ضيق، ما العتبة ديالو ما باقيش حاملها، فيها مشاكل بزاف، لان كيطرم عليك السحر ديال التكاري. كاينه بيضة هنا طويلة تابعه اختي الراجل ديالك باغاه، وكاينه حنطيه في اللون ديالك، وكاينه حنطيه حتى هي طويلة، وكاينه بيضة مربوعه القد، وكاينه سمراء رقيقه. هذه اختي. بغات لك اختي. كاينه اللي بعدك يعني الصاحبة، وكاينه اللي من العائلة ديالو اختي، او الاخت ديالو او الام ديالو دايرة لك مشاكل. الله ياخذ واحد الحنطيانه ترد البال ديالها، راه كيدخلوا عندك شي ناس كيزوروك ربما جوج مرات او ثلاثة او اربعة في السنه، وراه ربما حاليا كثروا عليك الزيارات هادو اختي، راه بغاو لك الخراب البيت ديالك. خذيها نصيحة مني، شي حد اختي كيزورك حاليا، وراه شي حد عالمك بيجي عندك. بخري دارك، سيقي دارك اختي بشي تفوسيخه ديال التسياق، وبخري دارك اختي، لانه اختي ما باغينش لك الخير مع هاد الراجل، باغيين يفرقوك معاه. الله ياخذ فيهم الحق. العزبة باكية على السعد ديالها وباكيه على الزهر ديالها، ظلموك اختي في حياتك بزاف. عندك السحر تاع تشويه الجمال، ولكن مازال ان شاء الله تفرحي. عندك اختي التلعين، العين اللي متركبه عليك واللي عندها المس، واللي كتمشي دير الرقية وتقول لها عندها المس، اللي قال لك بالسحر كذب عليك. عندك اختي بالعين، عندك اختي داخلك طاقة تاعت العين، الطاقة تاعت المس اللي عندك بالعين. العين اختي ضربتك على الصحة ديالك، انت كنتي ما شاء الله تبارك الله الفورمة ويعني غليوضه، حاليا الصحة ديالك ما كسباهاش العين اختي. وحاليا دايرة لك حتى قولون عصبي او بومزوي، عندك الاكتئاب. العين اختي، العين بخري بسرغينه وبخري بالجاوي اللي عنده الميمه يبخر به، اللي عنده الميمه عايشه. كاينين الحنطيات هنا عندكم الميمه عايشه، كاين اللي زيت على حساب شخصي وعندها الميمه، لا يعني طلعات الجاوي اللي عندها الميمه تعود تبخر بالجاوي البيض، بخري به. اما العين ديري اختي سرغينه العود، ورا انت كتعجبك سرغينه هي واخا الريحة ديالها، لا بخري بالسرغينه وبخري بالشبه وبخري بالقزبور حبوب، ما تدقيش، لا خليه هكاك وبخري ديما في المساء وداومي عليها. وإلا كنتي خارجه ضروري تبخري، وهزي معاك شوية الحرمل في سميتو في ال sac ديالك، شوية الحرمل والملححيه هزي معاك اختي في ال sac ديالك، راه كتشد فيك العين بزاف، العين كتقتلك اختي. راه هذه اللي كنهضر عليها راه ما باقي قاده تخرج حتى للزنقه، راه الا وليتي كتخرجي كيجيك الخوف، كيجيك الاكتئاب، عازله نفسك، ما بغيتي تهضري مع حتى حد. كاين هنا اللي متلقى بسبب سحر، تيبان ليا طلاق جديد، دار لك السحر التكاري والسحر التفريق، خديتي البرا ديالك. كاين اللي واخداها شحال هادي ما عندكش الاطفال، حاليا كتعالجي نفسك، مازال انت عندك خروج لدولة، دولة اوروبية، عندك خروج، شي حد بيوقف معاك في شي وراق، شي حاليا عندك علاقة جديدة، انت ما عندكش الاولاد، متلقاو ما عندكش الاولاد، وما بغيتي لا التعليق اللي تلقاك اصلا هو سبب هذا المشكل، لا مازال ان شاء الله انت غادي تفرحي، عندك خرجه للبلاد بعيدة، مازال ان شاء الله غادي ديري علاقات، وهاد العلاقات ليك فيهم الخير. غير حاولي احبيبتي تعودي تصلي، انت راه كتصلي وتقطعي. مازال ان شاء الله البيض السمرة بغيتي تفرحي حتى مع واحد البيضة، واحد البيضة ماشي البيضة اصلا اللي هي العدوه ديالك، هاد البيضة هي اللي هلكاتك، هاد البيضة هي اللي دمراتك، كنتي عارفه بيضة مدمراك، انت عارفه هاد الانسان، ماشي يلا بغيت نوصفها لك اولا بغيتي تعرفي شكون، لا انت عارفه هاد البيضة، هاد البيضة ضراتك في حياتك اختي. لا انا كنهضر لك واحد البيضة انت كتعاودي ليها افكارك، كتعاودي لها اسرارك، هذه زوينة، وعندك علاقات جديدة لك فيهم الخير، وعندك تعارف جديد بالنسبة للعزبه، لانه انت كتعالجي النفس ديالك، كتسمعي شي حويجات وكديريهم، كديري رقيه، كتمشي كديري رقيه شرعية او كتصنتي ليها في المنزل ديالك، ضروري ملي كتبي تنعسي كتلقي قران او رقيه شرعية. مازال انت ان شاء الله القسمة ديالك غادي تفتح، عندك تعارف جديد، انت باغا شي انسان ربما في بلاد بعيدة، يعني خارج البلاد ديالك، كتواصلي معاه. كاين اللي كتواصل هنا وربما التواصل ديالك فيه واحد شوية ديال الاهتزاز، حاسه عندك واحد الخوف في القلب ديالك، كتقول هاد الانسان ما غيكملش معايا، هاد الانسان ما غاديش يدير معايا داكشي اللي بغيت، ما غيدخلش للدار. ما كنهضرش هنا اللي كان ناوي يدخل العتبة وحاليا كاين ال bloc ونسحب. السمر الرقيق قليل الصحة، كاين الحنطي تا هو قليل الصحة ديالو، وكاين مربوع القد الحنطي، وكاين الابيض مربوع القد، وكاين الحنطي الطويل عريض الكتاف. هذا كان ناوي معاك الزواج، كان ناوي يدخل العتبة، كان ربما عرفك تاع العائلة ديالو، كيهضر لك على عائلته، كيوصف لك يعني كيف غتعيشي انت وياه الحياة، يعني صممتو على شحال من حاجة. هذا مشى لانه اختي تخدمتي، والمشكل باقي هذا السحر انت ملاحقك في الصحة ديالك، عندك الملل، ما باقي حامله تهضري مع حتى حد، كتعزلي النفس ديالك. كاين هنا اللي السبب ديالها خطبه، شي حد كان بيتكلم فيك او دخل، السبب ديالو شي وحده كانت كتعرفو، شي وحده كان هو موعدها بالزواج، هي اللي ضرتك في صحتك. هاد السحر هو اللي ملاحقك، ما عندكش شي حاجة اخرى، لا. السبب ديالك هي هاد الخطوبه. شي حد انت تكلم فيك، ماشي اللي جابوا لك الناس، لا، هذاك انت كتعرفيه انتيا. كاين الحنطي وكاين السمر وكاين الابيض، كاين اللي في بلاد بعيدة وكاين اللي حداك في نفس مدينتك وكاين اللي في مدينة اخرى. كان بيكون عندك واحد الزواج زوين، ولكن هاد الانسان كانت عنده علاقة قبل منك، ماشي كان معاك وكان معاها، لا، كانت هو حصل عليها شي حاجه. وربما اختي هاد الانسان تيبان ليا تزوج، هاد الزواج ديال كاين اللي تزوج وكاين اللي لا. كاين اللي تزوج تيعيش اكفس عيشه حاليا، لانه هذيك الزوجة اللي اختارها، وماشي اختارها، هي داتو غير بالسحر، كيعيش معاناة معاها. كاينه المراة هنايا مسكينه اللي كتعاني في البيت الزوجيه، التلعين اختي ضربه وليداتك بزاف، شحال من حاجه، يعني انت كتجري على ولادك. هذه اللي كتصنت ليا، انت بغيتي غير ولادك يتزوجوا، بغيتي ولادك يخدموا، بغيتي شحال من حاجه، بغيتي تصلحي الدار ديالك، ولكن كل شيء كيبان لك واقف. اي حاجة بديرها الا كتوقف لك. عندك قلة الحظ بزاف. الناس اختي كديري فيهم الخير ودرتي فيهم خير، وحاليا كلشي قلب عليك. الله يدير الخير. اللي درتيه محسوب لك عند الله، عمر البشر يعترف لك بشي حاجه، صدقوني هذه كونوا على يقين منها. ولكن باقي الخير القدام، ما تخافيش. الحنطيه الحنطيه راه غيجيك شي حد اختي غيزور العتبة ديالك. انا كنقول لك اش جاي وقريب، البعد ما كنعرفوش وما كنعلمش به، اللي قريب شي حد اختي غيدخل العتبة ديالك، وكيبان لي من الاهل الزوج ديالك. لا اختي حضي منهم عندك، وربما كاين اللي غادي يفاجئك، وربما كاين اللي غي يعني يغوت عليك بالتليفون، ولكن لا، حضي راسك اختي. كيبان لي جايبين شي اذيه او شي حاجه، شي حاجة غيبقاو يقولوها، غادي غير يشوشوا لك العقل ديالك. حاولي ما تعطيش عقلك لغيرك. الراجل ديالك كيبان لي زوين، ما كيفسدش عليك نتيا. الراجل ديالك انت وياه بعدا كاين واحد الحب بيناتكم واحترام، عندك معاه وليدات، لا ما تخافيش. ما كنهضرش هنا مسكينه اللي معاه الوليدات وما عارفاه واش هو مزوج بيها او صاحبها، هامل الدار ديالو. الله ياخذ الحق. الحنطيه الحنطيه اختي الله يدير الخير. هادشي اللي غادي نقول لك. كاينه هنا اللي الجواد ديالها قالبين عليها، الجواد ديالك ملفتين عليك اختي. انت اللي كنهضر عليك، انت اختي كنتي كدي معاهم الواجب، انت كنتي كتزوري وانت كنتي كديري يعني المقام الكبير. فهمتي شنو هو المقام الكبير؟ وهي اختي كنتي كتذبحي، انتيا اللي كنهضر عليها هنايا، انت كنتي كتذبحي. حاليا ما بقيتيش كديري هذا الشيء وكتقولي ولكن ما قاداش، راه دير لك المشاكل. دابا حاليا انت مع الزوج ديالك ديري لك مشاكل اختي مع الزوج ديالك. الزوج ديالك اختي بينك وبينه مشاكل، الزوج ديالك ما باقي عرفتي لا فين كاين ولا فين جاي، ما تيعاودش لك، ما كيعاودش لك، لانه انت عندك ملوك، وكاينين هنا اللي ملوك صعاب. انت ملوكك صعاب اختي، ملوكك او عمر الدار اللي ساكنة فيها. هاد الدار اختي يما دخلتو عليها، شريتو بكريدي تكملتو او خلصتو ودخلتو عليها، ولكن هاد الدار ماشي يعني سكن جديد، لا، يعني ماشي هاد التجزئات، لا لا، هذا كيبان ليا الساس ولكن قديم. هو اصلا واخا شريتوه واخا صلحتوه هو قديم في الاصل، داك الساس قديم كان تاع شي ناس. هذا اختي اللي تيبان ليا الصعيب اللي بيديريها ما كتشدش ليك، ما خليتي ما درتي في هاد العتبة حتى حاجة ما شداتش ليك، وخدموا معاك ناس ما شاء الله واصلين وبملوكهم، ولكن كلشي كيتلغى وكلشي كيبطلوه ليك. صعاب اختي العمر ديال هاد الدار. هاد الدار يما فيها دفينه يما فيها سحر ثقيل وعليه طائفة، يا ربي السلامة. القبول عندك ناقص، القبول مع الناس اللي درتي فيه الخير كيردوا لك بالعار، طعامك حار، كتخرجي اختي مع الناس المصالح ديالهم كتقضى، المصالح ديالك نتيا ما كتقداش. الابيض اختي ملفت عليك، الابيض عنده الغيار، الابيض اختي كيبان لي بينك وبينه طابله المخزن. بتسمعي اخبار على عتبتك، الابيض مربوع القد بينك وبينه خير، وغيدخل العتبة، راه غيجيك منه تليفون، غيجيك منه تليفون. الحنطيه الحنطيه بغيتي تفرحي، عندك الزهر السمر الرقيق، الابيض الرقيق العفو الطويل، غادي تزهري انت وياه. في جميع القش. هذا غتسافري معاه. الا الزوج ديالك مخاصم معاك غادي تفرحي انت وياه، غيفرحك بحاجة، غيشري لك حاجة. كاينه اللي يلاه شاده شي cadeau من عند الحبيب ديالها او موعدك بشي حاجة، غتشدي انت تليفون جديد في يديك او يلاه شاريه حاجة جديدة. انت عليك حق الشهر اولا باتجيك العلامات حق الشهر كيبانوا ليا عليك. مازال ان شاء الله بيتي تفرحي، عندك شحال من حاجة زوينة في حياتك. عندك اختي خديمه طايحة لك على الحجر ديالك بالرزق. الخدمة بتفرحي عليها الحنطيه، الخدمة بتفرح القلب ديالك. يا عليك انت على شي حد بغيتيه يخدم، شي حد واقف من العمل او انت واقفة من العمل او انت متخوفه من العمل ديالك. العمل ديالك خايفة من وقع عليك انت شي مشكل في العمل ديالك او خايفة شي مشكل يكبر في هذا العمل. لا، انت اللي منتصره ان شاء الله، عندك الخير. اللي كتسول هنا على الحنطي اللي في اللون ديالها والسمر قليل الصحة الرقيق والبيض قليل الصحة حتى هو رقيق وضعيف، مازال ان شاء الله الامور بيناتكم زوينة. غير حاولي احبيبتي ما تقوليش درت ما بان ليا والو، راه ما غيبان لك حتى تبان لك نتيجتك. هذه ما شدت هذه تشد، اكذب عليك كاذب. يعني راه كل دابا خصكم تعرفوا واحد الحاجة الحنطيات، تصنتوا ليا، خذها مني راه هذه خدمتي. دابا علاش كتخدمي مع شي حد كيعطيك علاج المدة ديالو 3 ايام، والاغلبيه اللي كيخدم رباني كيعطي 7 ايام. دابا 7 ايام علاش؟ دابا لانه هذيك الايام اللي عطاك انت كتخدمي بها. علاش يقول لك البخور مع المساء؟ هنا خصك تفهمي، اللي كيعطيك البخور مع المساء هذاك غير كملي معاه الحصص وكملي معاه العلاج ديالك. شتي اللي يقول لك تبخري بنهار، هذاك شيطاني. البخور هو المساء ما بين المغرب والعشاء. علاش؟ لانه الشيطاني اللي كيخدم والسحر اللي عندك. علاش كيعطوا 7 ايام العدة العلاج؟ 7 ايام، يعني كيمشي معاك هو بالحصص، يعني ديك 7 ايام فهميها. لانه واحد النهار من هاد 7 ايام انت تمارس عليك هاد الشيء اللي هو بيبطل لك. واكيد كلكم كتعرفوها، الجن الوقت ديالو فين كينتشر، وهي مع المغرب. علاش هما كيقول لك يعني مع المغرب ضروري تسدي البيبان ديالك، ضروري بزاف، يعني هذا قول الرسول عليه الصلاة والسلام. علاش دابا المشعوذين وبزاف بزاف هنايا راه كيخدموا خر الشهر العربي لانه صعيب. ديما اختي البخور بخري مع المساء، ما تبخريش من غير المساء، راه حتى حاجة ما تحيد لك. بخري مع المساء وقاومي احبيبتي. ولا عندك الصورة ديال الانسان اللي باقي القلب ديالك مجروح من جهته وباقي باغاه وباغا ديري معاه الاولاد وباغا ديري معاه شحال من حاجة، فوسخي اختي صورتك وصورتو. اللي باغا على السعد ديالها فوسخي اختي راسك، ما تقوليش درتو ما شدش ليا. خصك تحاربي، راه كاين هنا اللي عندها سحر ثقيل، كاين هنا اللي تتمر بمشاكل، كاين هنا اللي الصلاع بداك الشيء ملكك، راه كيجي ينعس معاك، كيبعد عليك الرجال انت ما بقاوش كيشوفوا فيك نهائيا. تاقات هنا الراجل ما كيشوفش فيك، خارجه بحال ما خارجاش ولا بد كيوقعوا لك المشاكل، شي حاجة ما كتقداش لك. عندك اختي العارض، عندك عارض صعيب، ولكن حاولي اكذب عليك كاذب. شتي الصلاة ديالك اللي كنتي مواظبه عليها، الاذكار الصباح والمساء، بتنعسي ضروري تقري سورة البقرة. والله حبيبتي ما تبقى عليك شي حاجة بالله. ضروري تدهني الجسم ديالك بزيوت ومقري عليهم شحال من حاجة، شحال من حاجة مقريه عليها، والله اختي تتخرجي من هذا الشيء كامل حبيبتي. الحنطيه الله يسر لك. الحنطيه الامر ديالك مخلب بزاف، كتخمي في شحال من حاجة، القلب عندك كيتزير لك في بعض الاوقات، في بعض الاوقات القلب ديالك كيبان لك يعني القلب ديالك مشروح، الصدر ديالك مفتوح، بغيتي شحال من حاجة كتولي واحد الفرحة في القلب ديالك، ولكن ضروري كتبعك ديك الطاقة اللي كتزيرك. العين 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 اختي، العين العين اختي قتلاك، العين ما صلاتش على سيدنا محمد الحبيب، العين اختي قتلاتك. مازال ان شاء الله تفرحي، ومازال ان شاء الله القش ديالك يتجمع بالخير، ومازال ان شاء الله تغلبي على العائلة اللي ضراتك. عائلة اختي كيبان ليا عائلتك انت كبيرة الحنطيه ما شاء الله، عائلتكم كبيرة، شجرتكم كبيرة، دمك حلو. العين كتشد، العين كتشد اكثر من السحر. شتي انت اللي داروا لك السحر قليل فاش يشد فيك، ولكن العين اختي شتيه يشوف فيك شي حد كعجبتيه، كالعين المعجبه او اللامه كتشد فيك اختي، كتمرضي بزاف انتيا، والمرض ديالك بزاف هما الاعظام ديالك، اعظامك كلهم الاعضاء ديالك كيوجعوك، اعظامك بزاف عندك دوك النغزات كيجوك كي دوك الاشواك كيضربوك في الذات ديالك. مازال ان شاء الله تفرحي، مازال بغيتي تنتصري على البيضة والسمراء. البيضة والسمره مازال اللي وقفوا لك على الابيض، اللي فرقوك مع الابيض، مازال ان شاء الله تنتصري. عندك الحاجة الثقيله، ورقة بيتي تسنيها، ورقة بيتي تسنيها، يا على حاجة طبيه، يا على حاجة على الفرح ديالك والسعد ديالك، عقد زواج، يا على ورقه، على خروج. سير الله يسر لك في بالوقات. عندك السمر بغيت تسمعي من عنده خبار زوينه، وقلبك بيفرح مع السمر، وبغيتي تزهري، الزهر طايح بينك وبين السمر. مازال ان شاء الله امور كلها زوينه. كاينه اختي واحد المراة هنا صعيبه، المراة اختي صعيبة قاصحة بزاف. هاد المراة اختي هي اللي لحقات لك هاد الاذى اللي انت عايشاه. هاد المراة حبيبتي ما منات لك اختي غير الحقد، قلبها صعيب واخا هي نادمه. هذه اختي كاينه اللي كتبان ليا هنايا الام ديالها، كاينه اللي كتبان ليا هنا من عائلة الاب ديالك، كاينه اللي الام ديالها ما متفاهماش معاها، الام ديالك انت كتقوليها، وكاينه اللي قاطعه صله الرحم مع الام ديالها وامك ضراتك، لانه تتبان ليا كتبه ديال مول القلم، وانت عارفه هذا الشيء اختي. مازال ان شاء الله انت مازال دركي العتبه، انت ملفته على عتبتك، ولكن مازال ان شاء الله تفرحي. انت باغا، انت راه مازال ان شاء الله غطيح لك عتبة جديده، ومازال غادي شي انسان غادي تعرفي عليه، مالو كتير برزقو بيض، مازال ان شاء الله تفرحي معاه، مازال تسعدي انت وياه، مازال تشدي معاه الطريق البعيده، مازال تشبعي معاه سفرات، مازال شحال من حاجة. غير صبري الحنطيه، مازال عندك الخير. جاتني واحد الدوخه دابا يا ربي السلامه، يعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حيت اختي عندك الطاقات طالعين بزاف، عندك الطاقات السلبية اختي، ولكن شوفي مازال ان شاء الله اللي عندها الملوك وعارفه عندها الملوك وكانت كتزور، راه موقفين عليك الخدمه، ما بقيتيش كتزوري، موقفين عليك حتى الرجال، لانه حتى تيعمر المجمع ديالك وكيطفى. انت كنتي كتزوري او كديري اختي في شي عتبه، كنتي كتشعلي شي حاجات المحبة رجعت عليك بالعكس الحنطيه. شي محبة انت كنتي كديروا هاد المحبة انت كديريها غير من ديتك لراسك، كتسمعي لشي حاجة فهمتي، لانه المحبة هذيك ماشي تفوسيخه، انت كديري شي محبة بحال هكا شرويطه كديريها، شماع كتشعليه، شي حاجة اختي، شي حاجة دايرة صورتك في شي مراية، سد على صورتك وصورته في مراية، رجع عليك بالعارض وبالعكس وبالنحس. انا نقولها لك حبيبتي، عندك شي صوره شاداها اختي دايرها حتى هي مكلكمها في شي حاجة ودايرها، رجع عليك بالعكس، خدمها لك شي راجل هذا رجع عليك اختي بالعكس. عندك شي حاجة شي حاجة مسروره حيديها الحنطيه، رجع عليك بالعكس. حتى حاجة ما شاده لك حبيبتي، دارت لك غير العارض. حاولي تفرغي احبيبتي من دوك الطاقات، وراه مازال ان شاء الله الخير جاي. تيبان ليا واحد الراجل جاي في الطريق وغيفرح السعد ديالك معاه، والامور ديالك كلها غادي تقاد. والله يشافي المريضة حبيبتي، واللي مسجون الله يطلقو. هذا هو الفل ديالكم الغزالات السميرات. اعتذر حبوباتي السمرات المتتبعين ديالي الغزيولات الشكيليطات، نعتذر على الفيديو اللي كنت نزلته، كانت القراءة قصيرة والله ما فهمت، اقسم بالله راه كنهضر صادقة البنات، وعوضت لكم درت لكم live وكملت لكم القراءة ديالكم هذاك النهار. والله ما عرفت شنو وقع، والله ما عرفتش توقف الفيديو، يلا بغيت نبدا نشرح لكم توقف، يعني خديتو هي واحد الجزء ولكن كملت لكم في ال live. اللي ما شافش ال live راني حطيته ما حيدتوش. السمرة ركزي على الثقة ديالك حبيبتي، واللي كتخمي ليا فيه ها هو ان شاء الله كله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كله قدامك. عندك شي بيضة يا اختي انت تابعك في حياتك، هاد البيضة هي اللي ضرتك والله، ماشي زعما حيت انت سمرة لا بيضة، لا شي بيضة اختي انت ضرك في حياتك. يا ربي السلامة. يلا السمرة ركزي ليا وفرغي النية ديالك، وواحد ال like حبيبتي للقراءة ديالك، كل ملوك فتوح، وسيري حبيبتي الله يسر لك امرك يا السمرات يا الحبوبات ديالي يا الغزولات ديالي. والله الا كنبغيكم كاملين، كاين اللي كنعرفو في القناة عندي كنعرفو شخصيا كيجي عندي، وكاين اللي ما كنعرفوش غير في التعاليق. والله الا كلكم كندعم معكم وربي يشهد، ماشي مجاملة، لا راه دايرين ملوك طالعين، راه ما نتلقاوش الكذوب. السمرة قلبك تخمامك باش بياتك الله دروك تقول لي وحده ثانية ما شكون اللي قالت لي تجي تالف السمرة وكتبقاي تنقري. قلبك تخمامك باش بياتك الله، قلبك تخمامك باش بيتي اختي انا كندعم معاك، واخا كتكوني مكتئبه كنطلع عليك الطاقة ديالك. الله يا حبيبتي الله، شكون هو يا خوتي هاد المسيلعم هاد المسلوت قليل الصحة الابيض خربق لك العقل ديالك. هذا اختي كاينه اللي واصله مسكينه مع طابله المخزن، الله يدير لك تاويل ديال الخير، وكاينه اللي باغاه للزواج. شفتم الامر ديال الزواج تقلب عليك معاك فيه رقيق قليل الصحة ابيض. كان ناوي معاك الزواج، ولكن اختي ما تلوميش، عذريه، لانه دخلات العائلة ديالو ما باغاكش في الوجود. وكاين اللي مزوجه ورفضوا هذا الزواج وانت كتعاني حاليا، واللي وصلت لطابله المخزن من الاول اختي ما باغيينش، كان عليك اختي ما تكمليش، وحاليا انت نادمة على هذا الزواج. الله يدير الخير اختي. هذا فاسد، هذا فاسد، وكان كيدير لك شي حاجة حتى ديال الفقهه وداكشي التشعويد، الله ياخذ فيه الحق. هذا اصلا كاين اللي ما باغاش هاد الابيض قليل الصحة، ما بغيتيش، هذا صعيب اختي. السمرة سير الله ييسر لك. وكاينه اختي شي وحده هنايا بعداك اصلا كاينه، ما شكون اللي قالت لي لا حشومه تقولي الجنابة. اختي الجنابة مالها؟ راه مرا مزوجه كتكون مجنوبه كتنوض كتغسل الجنابة، عيب؟ ما فهمتش. راه عالم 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 وكيقول الجنابة، ما فهمتش الجنابة شنو هي. قلت شي حاجة ما كايناش. انا وصفاتي اللي كنحطهم ما تكونش الجنابة وما تكونش حق الشهر. راه مرا كتكون مزوجه كتبي تدير، يعني كتقول واش نغسل او لا. لا ما فهمتش الجنابة اختي، تصنتي ليا. وهنايا كاينه بعداك الشي السمراء، عندك اختي حتى واحد البيض رقيق، عندك اختي يقضي المبتغى ديالو، يعني يدير داك الشيء اللي بغى ويخليك. حرصي على نفسك، راه كيجبد معاك الحرام. لا اختي هذا راه ما ناويش معاك الخير اللي كيجبد معاك الحرام. انت راه عندك المجمع ومازال السمر، حتى السمر قليل الصحة، والبيض عريض الكتاف الطويل. السمر باقي المجمع بينك وبينه قليله صحته، مازال ان شاء الله كاين المجمع الحينطي، المجمع حتى هو بينك وبينه. الابيض اختي عريض الكتاف الطويل ملفت عليك، انت ملفته وهو ملفت. هو اختي هذا كيبان ليا اللي عندها معاه الولاد، وكاين اللي بغات دير معاه الولاد وما كتابش. لا اختي اللي عندها معاه الولاد باقي الرزق اختي جا معاك معاه، الله يبعد عليك اختي غير هاد الشارفه اللي في طريقك هادي اختي، بالهضره وبالسحور وبكل شيء قلباتو عليك، باش نكونوا صريحين. ولكن شوفي تصنتي ليا، كي كيقول لي الصوت قليل كنبعد شوية. شوفي احبيبتي مازال ان شاء الله عندك الخير، مازال غادي تفرحي على السعد ديالك السمراء، مازال ان شاء الله شحال من حاجة بديتي تدركيها. غير هنا راه كاين اللي عندها الملوك صعاب، ملوكك اختي راه ما مقادينش معاك. هاد الملوك اختي دخلوهم فيك ولاد الحرام، شدات الله كتجي وكتزول. الله راهي كيمتحن العبد ديالو، تيقول واش صابور واش يقد، يعني الامتحان ديال الله ضروري منه، يعني الشدة الله كتجي وكتزول. اما الشدة ديال الخلق والعبد اللي قطع يديه رحمه الله هي اللي ضراتك في حياتك اختي. كيبان ليا مريتي من عده صدمات السمراء، تمارس عليك عده مسائل، درتي الخير في ولاد الحرام وما قرش فيهم، وقيتيهم هما اللي كيطعنوا فيك وهما اللي غدروك. الله ياخذ الحق. مازال السمراء تفرحي. كاينه هنا اللي باغا الهجرة وقلبك باكي على الهجرة وعلى البلاد البعيدة، وبغيتي شحال من حاجة تحققيها، ولكن واحد الورقة واقفة لك اختي، وهاد الورقة ما بغاش تيسر لك. انت بغيتي تخرجي من هاد البلاد اللي انت فيها، بغيتي تخرجي من البلاد اللي فيها، حيت اختي انت عندك اختي العارض. هاد العارض كيبان ليا من عتبة ومن عين، تركب عليك مس بسبب عين، كيدير لك العارض في شحال من حاجة. مازال تفرحي ومازال تسعدي، ومازال ان شاء الله الخير ديالك كثير، وعندك السمر اللي جاي في الطريق واللي غادي يكون عندك معاه تعارف، والحنطي اللي يلاه جديد والطلبيض، لانه التقات عندك تعارف انت جديدة السمراء، مازال ان شاء الله ليك الخير. وعندك اختي شحال من حاجة بغيتي تنجزيها، والباب اللي مسدود تيبان ليا الساروت ديالو في الباب وغادي يتفتح ان شاء الله. غير احبيبتي انتيا حاولي تسدي اختي فمك، لانه كتعاودي اسرارك، وهاد الاسرار ديالك من كتعاوديها كيحسدوك اختي. انت كتعاودي ليهم وكتعاودي ليهم وكتضحكي وقلبك بيض، وكتعاودي ليهم بصدق وبحب، ولكن هما من كيتفرقوا عليك ولا ديك اللي كتعاودي ليها هي بات دير هي بات تفعل، وصلت لهذا الشيء، بغات توصل لهذا الشيء، لانه كاين هنا اللي دفعات الخدمة وتجاوبوا معاه وتلغى كل شيء. كان راجل داخل العتبة، السمر كان داخل العتبة، الحينتي كان داخل العتبة، الابيض كان داخل العتبة. يعني كنتي بغيتي تفرحي بزواجك، كتعاودي اختي عائلتك ما تعاوديش. لا بالنسبة للعزبه انا اللي بتزوج، انا مزوقه فيك حبيبتي، راه عائلتك اختي هي اللي كتضرك بالعين وبالسحر. كون معاك انا صريحه. عندك تعارف جديد، كاينه اللي جاها التليفون، كاينه هنا مسكينه اللي الخدمة ديالها مهددة فيها، عندك خوف على الخدمة ديالك، الخدمة ديالك اختي واقع عليك فيها شي مشكل. حاولي احبيبتي تصلحي، الا كان كلام شي هضره قلتيها وخايفة منها، نتمنى لك ربي يدير لك تاويل ديال الخير. اما اللي كتحس عندها المشكل وما بقاش قدات لهاد الخدمة تمشي، عندك اختي العين، حاولي تحيدي ديك الطاقة العين عليك. مازال ان شاء الله السمرة تفرحي على السعد ديالك، ومازال ان شاء الله عندك حاجة ثقيلة غطيح بين يديك، وكاين اللي غيجيب لك ال cadeau، وكاينه هنا اللي واخده حاجة جديدة شادها في يديك ولابساها كاينه اللي لابساها في اللحم ديالها، وكاينه اللي بتشري حاجة، وكاينه اللي عليها حق الشهر، وكاينه اللي عليها العلامات ديال حق الشهر قريبه تجيها. كاين هنا التليفون غيجيك من الابيض غيفرح القلب ديالك، وكاين هنا اللي قلبها فرح على تليفون. المحبة اختي لا باقيش ديريها في العتبة اللي كينوض فيها الصداع، راه كديري محبة وكينوض لك الصداع، لان اختي العمار ديال الدار ما كيبغوش هادشي. هذوك عمار باش نكونوا صريحين، انت كتشعلي شمع لصاحبك، كديري شمع، كديري شي محبة لشي انسان بغيتيه للزواج، ومين كديري ليه المحبة كيتخاصم معاك، لانه شكون اللي كيبطل لك داكشي وكيزيد يعوجو عليك. كاينين عمار ديال الدار صعاب عندك اختي، انت بخري بالجاوي، عندك الميمه عيشه، بخري بالجاوي. اللي عندها العين تدير سرغينه عود ماشي الملونة، ودير الشبه البيضاء، ماشي الشبه. راه فيها خصكم تعرفوا الشبه راه فيها جوج انواع. الشبه اللي كتكون ديك الابيض ديالها بحال السكر، ماشي داك الابيض تيبان لك بحال فيها الماء، لا هذيك راه ما زويناش ما كتفوسخش. الشبه اللي كتكون غادي باش الشبه اللي كتكون حبيبتي، راه قلت لك حبيبتي انت راه عندك العارض وعندك ميمونة نقولها لك، وعندك العين وعندك العين السمرة عندك العين. ديري الشبه اختي وديري الحرم، ديري الشبه وديري الحرمل، بخري بهم. واللي عندها العارض وكتحس عندها ميمون تدير الشبه ودير القزبر ودير السرغينه عود، تبقى تبخر بهم، لانه العين قاتلك اختي، العين انتيا قاتله. وحاولي ديري احبيبتي 99 حبه ديال الصانوج اللي هي الحبة السوداء، و99 حبه ديال الحرمل، وديريهم في كتانه كحلة، ديريهم في كتانه كحلة ماشي بيضاء، وديريهم اختي في الصاك ديالك او ديريهم في الصدر ديالك، ترد عليك العين، لانه انت العين قاتلك السمراء، العين قاتلك اختي بزاف، العين قاتلك اختي، العين طيحاتك اختي في الفراش. كاينه اللي عندها صدمة نفسية، عندك واحد الصدمة خلات، يعني خلاتها لك، خلات لك واحد الصدمة، صدمة دازت عليك وبقات لك في النفس ديالك. صدمة كان شي انسان اختي ذكر معاك الزواج وما تمش هاد الزواج، تصدمتي في حياتك. كاينه مسكينه هنا اللي بسبب الخطوبة اللي كانت غتجيك والانسان اللي كان غيدخل العتبة، سواء عندك معاه تعارف، سواء يلاه تلاقيتي معاه، سواء جابوه لك الناس، هذا اختي هو السبب ديالك، لانه كانت شي وحده معاه هي اللي اذاتك وهي اللي دارت لك داك الشيء اللي نتيا موقف السعادة ديالك، لانه نتيا كان معاك انسان كاين اللي كان معاها بينه وبينه علاقة، وفعلا كان ناوي يدخل العتبة حتى ما تم حتى حاجة. كاينه مسكينه هنا اللي كان دخل يعني تكلم وما رجعش، لانه معاها اختي شي وحده اللي دارت ليك حتى انت كتمري بهذا المشكل. كاينه مسكينه هنا الصحة ديالها اللي ما باقيش كسبه، كنتي ما شاء الله الغلط، الصحة ديال كسبه حاليا صحيحتك غادا وكتذوب، لان اختي العين انت العين قتلاتك، العين قتلاتك اختي في صحتك، العين قتلاتك في كل شيء، الخدمة ديالك انت ما باقيش. وكاينه هنا مسكينه اللي عندها مشكل حاليا في الخدمة، كاين هنا عندي سميتو بنيتات مغربات، كاين الهجرة، ماشي كاينه اللي باغا تمشي تهاجر، ولكن كاينه هنا الهجرة عند السمراء، هذه اللي عندها الهجرة عندك، واخا انت يعني هاد الهجرة كنتي بغيتي تحققي شحال من حاجة وكان الطموح ديالك كبير، ما شحال من حاجة مازال ما حققتيهاش. ربما كاينه هنا اللي مهاجرة ومطلقة، كاينه اللي مهاجرة كانت عندك علاقة وحاليا تمت بانفصال، وهذا الانفصال تيبان لي شي ولاد الحرام دخلوا بيناتكم، كانوا كيجلسوا معاكم شيطنوا لهذا الانسان، كاين اللي من وراك هضر فيك بالخايب حتى هذا الانسان تهرب، كاين هنا اللي دارت ليها بالحسد والعين والغل، دار لك السحر ديال التفريق بينك وبينه. انت في غربه، انت في غربه وعندك ضيق. علاش نقول لك انت في غربه؟ ما حققتيش داكشي اللي بغيتي، ولكن مازال تحققي كل شيء ان شاء الله. تيبان لي واحد الساروت ان شاء الله قريب تقبطيه، هاد الساروت غيفتح عليك شحال من باب، هو واخا هي الساروت كيفتح باب، لا هذا غيفتح عليك شحال من باب ان شاء الله. مازال ان شاء الله دركي التريكه، مازال ان شاء الله تجمعي مع التريكه ديالك اللي قلبك محروق عليها، ربما واخدهم لك الزوج او اهل الزوج. عندك شي مشكل قضائي مع عائلة الزوج ديالك على قبل الاولاد، مازال ان شاء الله تفرحي، مازال ان شاء الله تدركي شحال من حاجة. العتبة مازال الحال ديالها يتقاد، العتبة اللي كينوض فيها الغيار. عندكم اختي عمار كيديروا لكم الغيار في العتبة، كتكونوا بخير وعلى خير حتى تينوض عندكم الصداع، العتبة ديالكم ما كتجمعش، عندكم عمار صعاب. حاولوا احبيبتي طردوهم، حاولوا هادو طردوهم، لانه كيديروا لكم الغيار بزاف، وكاين الوقوف حتى من الوقوف الحال تاع الرزق والعمل، وهو الرزق. اش اللي كيجيب الرزق؟ وهو العمل الحلال الطيب. لا، وكاينه واحد العائلة مساكن هنا اللي العائلة ديالها صعيبه، واخا عائلتكم تتبان لي ما شاء الله كبيرة، شجرتكم كبيرة، الشرفة، عائلة ما شاء الله اسمها كبير. ولو اسمها كبير كاين الحقد اختي، وكاين الحسد، وكاين اللي ما شاء الله واصل، ولكن رغم داك الوصول وكل شيء، واخا انت ما عندك حتى حاجة، عندك غير الله سبحانه وتعالى. لا، خصو يعرف شنو عندك وما خصوش يسمع عليك انت بخير وعلى خير. الله ياخذ الحق. هادشي اللي يقول الواحد. السمرة كتخمي اختي في السمر قليل الصحة. كاينه بيضة بيناتكم، كاينه بيضة اختي بيناتكم. شتي انا الفال ديالي، شتي في الاول بغيت نرمي عليك تحت هذه. كاينه بيضة اختي، قلت لك انت بيضة عندك معاها مشكل، بيضة عندك معاها مشكل، ضرات، كنتي عارفه ضراتك. شوفي السمرة مازال ان شاء الله السمر تجمعي انت وياه في الخير، ومازال السمر والبيض ان شاء الله. المراة اللي واقفة لي قريب ربي يحيدها من الطريق. حاليا كتبان لي كتمر بشي ازمة صحية، مريضه، غتسمعي عليها في مستشفيات، غتسمعي عليها شي حاجة، بيكون عندها شي حزن ديال شي حاجة، شي حزن، غتحزن على شي حاجة. اللي معاها البيض والسمر، هاد المراة وقفات ليك، وصلتك لطابله المخزن. السمراء ها هو طيحه، السمر مازال طيحي ليه في الحجر ديالو، مازال الزهر بينك وبينه. الامر ديالك مخلب بزاف، عندك الوقوف، الحبسة كتجيك اختي من الجواد بزاف. انت ملوكه السمراء، انت ملوكه اختي بزاف. كاينين الملوك اللي وارثينهم على الجدود، وارثينهم، يعني الشجرة ديالكم كي قلت لك كبيرة، ولكن كاينه مسكينه هنا اللي بسبب العارض والسحر، الله ياخذ الحق. عندك اختي ان شاء الله فرحه، عندك علامة الفرح في بين الاوقات، غادي تفرحي، شي تليفون غيجيك غيفرح القلب ديالك، بتتسناي شي حاجة. عندك واحد الخرجه مع الاصدقاء، شي حد اختي بيزور عائلتك، شي حد من عائلتك غيزور العتبة ديالكم. المهم شي حد غيدخل على العتبة ديالكم قريب. هاد الدخلة غتكون عليك ان شاء الله انت بالخير، لانه انت مكتئبه وعازله نفسك، عندك الوحدة والعزلة. مازال ان شاء الله تخرجي من هاد الازمة احبيبتي. عندك وسواس قهري صعيب، عندك توكال اختي من الجن، مازال ان شاء الله ربي يشافيك، لانه طاقة الشفاء طالعه عندك. انت كديري شي حاجة، غير حاولي الا كديري شي حاجة ماشي انت كديريها وتقولي هاد الوصفة غادي تحيد ليا، طلبي الله سبحانه وتعالى، طلبي الله، لانه كتنفع لي السمرة بزاف، كتبان لي كتنفع لي بزاف. وعندك العصبية، انت كتعصبي، كتنفعلي، ما بقاش عندك الصبر حتى شي حاجة، حتى وراسك شتي الا كتلبسي غير حوايجك ضروري ديك كتبقاي، فهمتي؟ العصب، هاد العصب اختي ركبوا فيك ولاد الحرام. مازال ان شاء الله انت تظلمتي في حياتك السمراء، ماشي نقول لك ما تظلمتيش، تظلمتي واحد الظلم كبير، تظلمتي وطعنتي في الشرف ديالك، وتقال فيك اللي ما فيك، وانت بعيدة وكيهضروا فيك، وانت قريبه وكيهضروا فيك. جاره اختي كتهضر فيك بالسوء، جاره اختي كتكحل لك السعد ديالك، كتوقف في السعد ديالك، الله ياخذ فيها الحق. راه عندها البنات، راه كاينه اللي تزوجات ورجعت ليها، مشات غير بوحدها ترجعت ليها بالتريكه. العائلة ديالك هاد المواصفات اللي عطاتك ديال الجاره ديالك عندكم حتى في العائلة ديالكم عندها البنات، كاينين اللي مطلقين ليها راجعين ليها بالولاد، كيحسدوك اختي، كاين اللي كيرمي عليكم السحر، الله ياخذ الحق. ولكن السمراء بغيتي تفرحي ان شاء الله. انتيا كتسالي كتقولي واش انا مازال نحقق الحلم ديالي، واش انا هاد الورقة اللي معكسه ليا مازال ربي يحققها ليا. اختي غيوقف معاك شي حد على هاد الورقة، شي حد غيوقف معاك على هاد الورقة غادي تشديها، وتيبان ليا وقوف روحاني باش ما غاديش نكذب عليك، غيوقف معاك شي حد غيتيسر لك هاد الورقة على ايد شي انسان. عندك اختي خايفة، بيت الزوجية عندك مهتزه، شي قيل وقال، كاينه حتى شي امور روحانية، شي حاجة السحر تتمارس بينك وبين الزوج ديالك. مازال ان شاء الله عندك خير، ما تخافيش. انت بديتي ديري شي حاجة اولا شي انسان بيعاونك في شي حاجة بيساعدك، عندك الخير. بتفرحي على السعد ديالك اختي، عندك الزهر، بديتي تفرحي على عتبتك، عتبتك رزقها غادي يرجع الرزق اللي كان فيها، لان تيبان لي رزقها قل. انت كتعاني من جهة المال بزاف، المال عندك قليل. لا شي حد اختي قلبك غيفرح على مال، شي حد غيصيفط لك شي فلوس، شي حد اختي غيفرح القلب ديالك معاه. عندك اختي شي واحد كيطلب منك الحرام، ما ديريش معاه، يحرم عيشته يا ربي. اللي بيطلب الحرام غيدير الحلال، ونكونوا صريحين. لا. مازال ان شاء الله، لانه انت حتى داكشي اللي فيك كيجرك لهذا الشيء، كيجلبوك. عندك القبوليه في الحرام، في الحلال ما كاينش، ولكن مازال ان شاء الله تفرحي. عندك اختي الحينطي وعندك البيض مربوع القد، يا اما انت وياه في خدمه، يا اما كتجمعي معاه في شي بلاصه. عندك واحد الموعد مع البيض ومع السمر وتا مع الحينطي، موعد قريب. ها انتيا والسمر راه غادي يجيك تليفون منه، غادي تلاقاي معاه. وتا البيض ان شاء الله. لما تلقى تتسال علاش الطريق ديالها اللي كتواصل معاه تيكون معاك بخير وعلى خير، وتيقول بيحلل عليك وتيبي يرجع وتيتقلب كل شيء، حيت اختي اختو تتابعك، الاخت ديالو من غيرها كذب عليك كذب، الاخت ديالو اللي تتسحر لك بينك وبينه، وانت كتلقاي السحر عليك وكترش لك العزبة ديالك. واخا هما بعد كيجيو كيرشوا لك، وكاينه اللي الطريق ديالها قريب من السكن ديالها، يعني قريب منك، حتى هو عائلته باقي تابعينك. كاينه هنا اللي مطلقه كتحلم الخروج على برا، او انت على برا وامورك محبسه، مازال ربي يسهل عليك، مازال ربي يقضي الغرض ديالك، حيت نيتك زوينة وقلبك زوين. عند سبحان الله انت كيبغوك الوليدات الصغار وتديري الخير وكتصدقي، وزيدي صدقي لان واقفة عليك الصدقة هنا. صدقي راه شي امور واقفة عليك، هي صدقي راه مازال ان شاء الله ربي يحل العقدة ديالك. العين اختي حاولي تبطلي العين اللي ضرك، حيت العين قاهرك. عندك اختي شي صالح واقف عليك، انتيا خصك تزوري صالح، الصالح اختي خصك ولا بد تزوريه. عندك حبسه على صالح، مازال ان شاء الله تفرحي على شحال من حاجة. الحاجة الثقيلة مازال تدركيها، وبغيتي تزهري على حاجة ثقيلة، حاجة ثقيلة السمراء بغيتي تديريها انتيا، حاجة ثقيلة، شي ورقة بغيتي تسنيها اختي، ورقة بغيتي تسنيها هي تاع خروج من دولة الى دولة، ماشي من دولة الى دولة، او عقد الزواج ديالك غادي تسنيه ان شاء الله. مازال ان شاء الله غير حاولي اختي تخلصي من الكتبة، لانه انت كان عندك حينطي في حياتك، وعندك اختي حتى الاجنبي، عندك القاوري، انتيا القاوري عندك في حياتك، عندك التركي، عندك السعودي، عندك القطري، عندك بزاف حبيبتي في حياتك. ولكن انت شي كتبه مديوره لك خصك تحيديها. بغيتي تفرحي ان شاء الله، عندك العلامة الفرح هذه اللي كتعجبني. مازال ان شاء الله اختي شي واحد اختي كيقول لك بيدخل الام ديالو، بيهضر مع الام ديالو، الام ديالو بتدخل العتبة ان شاء الله. غادي تدخل حبيبتي العتبة، ما تخافيش، غادي تدخل العتبة وغادي يكون الخير ان شاء الله. عندك الخير حبيبتي، سير الله يسر لك.